السلام عليكم ورحمة الله. جايلكم النهاردة فيديو جديد. دوسي لايك على الفيديو واشتركي في القناة لو لسه مش مشتركة، ويلا بينا نبتدي الفيديو. النهاردة هنغسل الغسالة. كل اللي عندهم الغسالة ال جي اللي مش بيعرفوا يغسلوها هقول لكم النهاردة تغسلوها ازاي، تفكوا الاجزاء بتاعتها، الدرج والفلتر ازاي، عشان دول اكتر جزئين بيبقوا فيهم رواسب وبيعملوا ريحة دايما في الغسالة وفي الغسيل. وكام تريكايه كده انا دايما بعملها. تابعوا كده الفيديو وان شاء الله تستفيدوا منه. اول حاجه بس نزلت الحاجه كلها اللي من على الغساله اهو، شايفين؟ عشان هننضف بعد ما نخلص الغساله هنظبط الحمام كده ونغسله. شلت كل حاجه كانت في الجوانب، السلم والشرشوبه والمساحه وكل الكلام اللي كان على الغساله من فوق. وهبدا اول حاجه اخلع الدرج. بصوا الدرج بيتخلع ازاي. اول ما بتفتحيه بيبقى فيه زرار كده مكتوب عليه بوش، بتدوسي عليه الدرج بيطلع معاكي بكل سهوله. بصوا بقى من جوه الدرج عامل ازاي، فيه رواسب مسحوق، والدرج نفسه عايز يتغسل. انا بقالي مده كده ما غسلتهاش فهطلع بلاوي، عشان اخدت بالي كده ان الغسيل بدأ ريحته يبقى مش لطيفه. فطلعت الدرج الاول اهو، وجبت الاسبونشه وقمت غسلاه. وانا هنا عندي الفرشه دي مخصصاها كده للحمام، يعني الغساله بطلع بيها كل الحتت الضيقه اللي انا مش عارفه استخدمها. جبت برضو قمت حطاها كده ثانيه كده بس في الصابون، في البريل والميه والخل. وبدات بقى ادعك كل الحتت اللي انا مش عارفه اوصل لها بالدرج من جوه، عشان انا طبعا مش هعرف ادخل الاسبونشه ويبقى وادعك وكده. فده بعمل بالفرشه الصغيره دي. هتجيب بقى معايا كل الحتت اللي انا مش عارفه اجيبها. بصوا من جوه متبهدل رواسب ازاي. كل الحاجات دي مع الاستمرار بتعمل بقى رواسب وبتخلي ريحه الغسيل مش لطيفه، واحيانا بيبقى مكمكم وبتبقي انتي مش عارفه اصلا الريحه جايه منين. بدات هنا بقى اجيب قماشه عادي ناشفه اهو، وهدخل ايدي بعد ما خلاص عملت بالفرشه، وامسح بقى كل الصابون عشان ميبقاش فيه صابون جوه. وخلاص احنا غسلنا الدرج زي ما وريتكم. هنا خلاص خلصته. هدخل بقى الدرج بكل سهوله. اول ما تدخليه بس في المجرى بتاعته هيدخل معاكي بكل سهوله جدا. بصوا هوريكم دلوقتي اهو المجرى بتاعته اهو. انا بظبط بس الزوايا بتاعته اهو، المجرى بتاعته، وهزقه هيدخل بقى معايا بكل سهوله. بس كده. هو اكتر جزئين بيتغسلوا في الغساله وبيبقوا عاملين ريحه دايما في الغسيل، زي ما قلت لكم كده، الدرج ومكان الفلتر تحت. هوريكم دلوقتي الفلتر بيتفك ازاي وبيتغسل ازاي. ان انا خلصت الجزء بتاع الدرج هخش على الجزء بتاع الحله. القماشه اللي انا بمسح بيها ديت حطيت فيها شويه خل، وهبدا امسح الجلد ده عشان برضو بيبقى فيه ميه. امسح الجلد ده كده من فوق ومن تحت بقى بالخل عشان ريحه الكاوتش نفسه يبقى كويسه اهو زي ما انتم شايفين دلوقتي. اهم تركايه دايما بتبقى في الغسيل عشان تفضل الغساله ريحتها معاكي كويسه، ان انتي بعد كل غسله لازم كده بقماشه ناشفه تمشي على الجلد وعلى الازاز بتاع الباب من بره، من جوه قصدي، عشان طبعا بيبقى فيه رواسب. ولازم تسيبي باب الغساله مفتوح بعد ما تخلصي كل غسله، عشان ما تبقاش مكمكمه الغساله. انتي لو قفلتي باب الغساله وهي لسه فيها جواها ميه هتبقى مكمكمه، فبالتالي الغسيل مهما يتغسل هيبقى مكمكم. احنا خلاص خلصنا الجزء بتاع الحله من جوه، وخلصنا الجزء بتاع الدرج. هوريكم هنا الفلتر اهو بيتفك ازاي. بيتفك كانك بتلفي مسمار. بصوا انا لفيته اهو اتفك معايا بكل سهوله. بصوا هتشوفوا دلوقتي كميه الرواسب اللي نزلت معايا من جوه في الغساله. كل ده بيأثر على الغسيل، تخلي ريحته مش لطيفه. بصوا كل الكلام ده اهو، شايفين؟ انا هنا كنت بوريكم كله دي رواسب. ومن جوه نفسه المكان بتاع الفلتر مش نضيف. هجيب برضو الفرشه هغسل الاول الفلتر برضو عندي ما كانش نضيف خالص. بصوا الحتت البيضه اللي فيه، كل دي بتخلي الغسيل ريحته مش نضيفه. انا بقالي من قبل رمضان كده ما غسلتهاش، فكنت مهمله فيها وكنت ناسيها طبعا مع دوشه الولاد وكده. فالنهارده كده قلت افضي نفسي كده نص ساعه واخش اخلصها. بدات اجيب برضو الفرشه كده وانزلها بس ثواني كده في الصابون السائل بالخل، ادعك كل ده. انا بس بوريكم مقطع من كل حاجه انا بعملها، وبعدين بقى في الفيديو بكمل انا، عشان بس ابقى مالكه طبعا والموبايل ما يقعش في الميه والكلام ده. هبدا بقى ادعك كل الحتت اللي جوه اللي انتوا وريتها لكم دي بالفرشه لحد ما يبقى مش فيه اي حاجه خالص. بصوا انا هنا اهو بوريكم. وطبعا جبت قماشه ناشفه ونشفت الجزء الاول من جوه قبل ما اركب الفلتر تاني. بعد كده هتركبي الفلتر كانك بتلفي مسمار عادي، كانك بتلفي غطا ازازه. وبعد كده هظبط اهو الخرطوم بتاعه، واقفل بقى واقفل تاني الدرج. يبقى احنا كده خلصنا الثلاث اجزاء اللي هم اكتر اجزاء بيعملوا ريحه في الغساله. طبعا قبل ما تشتغلي في الغساله لازم تبقي فاصله الكهرباء.
وبعد كده جبت عادي الجلانس الملمع بتاع الازاز، وهبدا بقى اغسل جسم الغساله من بره. جبت منديل اهو عشان برضو يرجع كده الجسم من بره برضو بيلمع. هبدا امسح كده كل جسم الغساله من بره والازاز وكل الكلام ده. والله جربوها، جربوا اللي انا بقول لكم عليه ده، هيفرق جدا في الغسيل معاكم. مش هيبقى فيه ريحه. التريكات اللي انا قلت لكم عليها ان الغسيل باب الغساله لازم يبقى مفتوح بعد كل غسله، ولازم بعد كل غسله تجيبي قماشه وتمسحي الكاوتش كله عشان ما يبقاش فيه ميه. كل دوت بيبقى بيأثر على الغسيل جدا. بعد ما غسلناها بقى ونضفناها، اعمل لها دوره خل كده محترمه. جبت اهو حوالي يعني ربع ازازه خل اهو. انا كنت بوريكم ان انا فاصله الكهرباء، لازم تشتغلي وانتي فاصله الكهرباء. ومسحت بالشرشوبه الجنبين بتوعها. انا طبعا مش بعرف احرك الغساله، اجيب من تحتيها في مره تانية جوزي يبقى موجود احرك اشيل الغساله وامسح كده من تحتيها. انا هنا كنت بوريكم اهو بحط الخل اهو، واعمل لها دوره كده خل محترمه عشان يبقى ريحتها كده مفحفحه. تغسليه بقى فيها ويبقى الغسيل ريحته زي الفل، ولا تحتاجي دوني ولا تحتاجي الكلام ده. انا بستخدم اريال جل اللي بريحه اللافندر، بيغنيني اصلا عن اي معطر بتاع ملابس. ما بستخدمش ولا دوني ولا فالفيتا ولا الكلام ده. هو الاريال جل بريحه اللافندر بيغنيني عن كل ده. بعملها دايما دوره الخل على القطن، وبعمل اعلى درجه حراره وبسيبها. مش بيفرق بقى معايا عصر ولا ما عصر ولا يعني الغي العصر او مش ما اسيب العصر، كده كده مفيش هدوم. سيبها بقى تاخد وقتها. دوره القطن دي حوالي تقريبا ساعه الا كده يعني. سبتها بقى شغاله مع نفسها، ودخلت بقى بالمره قلت اشوف الحمام، اديله برضو كده تنظيفه كده، بما اني كده كده الفلتر نزل ميه على السيراميك ووساخه وكده. فقلت اشتغل بالمره في الحمام. نزلت الجزء كل الحاجات اللي كانت على الستاند اللي في الجنب دي، جمعتها علشان اغسل بس اغسل بقى التربو اللي انا كنت مجمعه عليه الحاجات اللي فوق الغساله. هنا خلاص كنت غسلته كده بالسبونشه، وغسلت بالمره كده الستاند بتاع الشامبوهات والدش. وبعد كده جبت بقى بالميه. انا بوريكم بس مقطع من كل حاجه كده بس. وبكمل انا الفيديو بقى مع نفسي، وبكمل قصدي معلش بقيت شغل الحمام مع نفسي يعني. مش بفضل شغاله الكاميرا يعني. نزلت هنا بالميه بقى على كل الصابون من جميع الجوانب، وهغسل كمان الباسكت وهغسل البوتي وكل. طبعا يحيى خلاص مش بيستخدم البوتي يعني خلاص، بس لازم محطوط في الحمام، لازم كده كده يتغسل. بدات بعد كده احطهم بقى على جنب الحمام عشان يتصفوا عبال ما اخلص شغل في الحمام. يعني انا بدات بيهم اول حاجه عشان يتصفوا عبال ما اخلص شغل الحمام، عشان ارجع تاني ارصهم ارجع ارصهم تاني على الغساله، يبقوا مش مبقاش فيهم ميه خالص. وبعد كده بدات دخلت على القسم بتاع القاعده بتاعه التويليت. جبت الهاربك. انا بستخدم الهاربك الازرق او الاسود ايا كان يعني، اللي موجود بيبقى موجود في السوبر ماركت. وزعته كده في القاعده من جوه زي ما شفتوا. وبعد كده مسحت بالسبونشه كده من بره جسم التويليت من بره. وبعد كده بقى بالمسدس. المسدس بتاع الميه ده ملوش اي استفاده غير ان انا بسيق بيه زي ما انتم شايفين كده. بعد كده دخلت على القسم بتاع الحوض. برضو جبت الاسبونجه. انا الاسبونجه ديت مخصصاها للحمام يعني، دي لازم تخصصي اسبونجه للحمام لدعك الحمام، غير الاسبونجه اللي انت بتستخدميها في المطبخ. انا دي عاملاها للحمام. وبعد ما بخلص غسيل بحطها في ميه سخنه كده عشان برضو تتعقم شويه. بستخدمها مثلا مرتين، وبعد كده بجيب واحده غيرها. المهم ان انت تخصصي سبونشه للحمام. وبعد ما تخلصي تنضفيها من اي صابون وتركنيها على جنب. دعكت بقى هنا الحوض، ودعكت حوالين الحوض ومن الجنب برضو بتاع الحوض، عشان برضو الصابون بيطرطش، بيبقى عامل كده تجيره كده في السيراميك حوالين الحوض. ناخد بالنا برضو من التفاصيل ديت بس. وبعد كده هبدا بقى ارش ميه كده على كل الجوانب عشان الصابون ينزل. يبقى احنا كده خلصنا البانيو وخلصنا القعده بتاعه التويليت وخلصنا كمان الحوض. هبدا بس المع بس بقى الحيطان بتاعه السيراميك. انا مش محتاجه دعك، انا لسه دعكاها على العيد فهي مش محتاجه دعك. جبت قماشه بس كده. انا دايما بدعك بلمع السيراميك بقماشه، احط فيها شويه كلور والفها على المساحه، وابدا امشي بيها على كل السيراميك بتاع الحمام. بيرجع بيلمع تاني، بيبقى زي الفل. اهو هنا كنت بس بوريكم. خلاص هنا خلصت اهو. قلت بالمره كده طول ما انا واقفه اغسل السجاده بالمره. انا هفرش الفرش تاني، بيبقى عندي فرشين بغير فيهم يعني. فقلت طالما كده كده واقفه اغسل السجاده وبعدين ادعك الارض. يبقى انا كده خلصت الحمام. دعكتها وسبتها بقى تتصفى كده على البانيو.
وبعد كده هبدا انزل بقى جنرال على الارض وادعك بقى الارض بتاعه الحمام. وبعد كده خلاص كده خلصنا الغساله ونضفنا الحمام بالمره، والحمام بقى زي الفل وريحته بقت زي الفل. انا دايما بستخدم برضو جنرال، برضو اي ريحه اللي بقى موجوده يعني تحت. دايما بيستخدم الازرق او اللافندر يعني يستحسن، بحب اللافندر اكتر. هنا خلاص كنت خلصت اهو كل حاجه، والغساله اهي كنت بوريها لكم، بصوا بقت بتلمع. هبدا بقى ادخل بقى الحاجه كلها ارجعها تاني مكانها، القسم بتاع الشامبوهات والقسم اللي فوق الغساله والكلام ده كله يبقى خلاص. وانشف الحمام، انا عامله برضو فوطه مخصصه لارضيه الحمام، هنشف الحمام واحط الفرش بتاعه وخلاص. هنا خلاص اهو كنت بوريكم كل حاجه خلصت وكل حاجه تمام. وشغلت كمان الغساله، عملت فيها، شغلت فيها دوره كده هدوم، يعني قسمت الهدوم كده بالمره وقلت اشغل الغساله. بس كده خلاص خلصنا. وتشجعوا وجربوا كده تغسلوا الغساله بالطريقه ديت، وان شاء الله هتفرق معاكم جدا في ريحه الغسيل. اهم حاجه بس تفتحوا باب الغساله بعد كل غسله زي ما قلت لكم، هتفرق جدا معاكم. ويلا ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك ودعوه حلوه كده من دعواتكم، واستنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.